السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أحمد، أحمد Games. رجعتكم فيديو جديد، وفيديو اليوم الأشياء الجديدة بالتحديث الجديد لماينكرافت. وأخيرا أشياء جديدة بماينكرافت تحديث 0.16.0.1، تحديث جدا حلو بأشياء جدا رهيبة، يعني كلش حلوة نزلت. فهسه نروح للأشياء الجديدة. طبعا شباب، رجعنا لكم من جديد، والشغلة الأولى bag and saddle. بالتحديث الجديد صار بإمكانك أن، تعال تعال تعال، تعال. اطلع. صار بإمكانك يعني تصعد فوق الخنزير. شلون؟ تجيب سنارة و saddle. السنارة هاي مال جزر، طبعا نزلت جديدة. تجيب ال pig هذا وياكل جزر، تخليه وتخلي ال saddle عليه وتركبه. طلع هاي من تريد السرعة، مثلا هسه نريده يطلع منه، اطلع اطلع اطلع. من تريد تسرع تدوس هاي، شوفوا، تريد تسرع تدوس هاي ال boost، يسرع. مثل ما شوف، يعني شغلة جدا حلوة. تعال تعال تعال، شغلة جدا حلوة ورهيبة، يعني كلش حلوة كلش. تعال ارجع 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 ارجع. يعني كان بالتحديث اللي قبل يعني ما تقدر تركب عليهم، مو كانت اصلا ماكو السنارة هاي، فيعني حاجة جدا حلوة. فهسه بس دقيقة نرجعها تطلع، هاي تحررت. هسه نروح الشغلة الثانية. الشغلة الثانية water and sponge. طبعا بالتحديث الجديد قام مثلا اذا جبت ماي واذا جبت sponge اللي هو السفنجة، شوفوا، بس تخلي sponge على الماي راح يختفي الماي. يعني شوفوا، بس تخليها هنا راح تمتص الماي كله، يعني شغلة جدا حلوة. إذا تريد توخر المي بسهولة بس تجيب اسفنجة وتخليها. بس نروح للشغلة العجيبة كلش، furnace، فرن diamond. مو فرن مصنوع من diamond، لا. مثلا هسه من كنا نروح للكهوف نجمع diamond، نروح بال pickaxe الحديد نجمع diamond، انكسره قبل تطلع ال diamond. فهسه لا، تجيب فحم يعطيك، من تكسره يعطيك البلوكة كاملة. تخلي فحم، تخلي هنا وتخلي ال coal. مثل تشوفون راح ينطبخ ال diamond، مثل تشوفون طبخ ال diamond واخذناه. يعني جد شغلة جدا راح تكون متعبة، فوق ما انه بالقوة نلقى diamond هم لازم نطبخه. فهاي الشغلة الجديدة بالتحديث يعني الجديد، شغلة لو بقيها على قبل احسن. فهسه بما انه صار ليل، هسه انام ويصير صبح وارجع لكم. طبعا الشباب، رجعنا لكم من جديد، يعني نكمل ال blocks، البلوكات الجديدة اللي هي اول بلوك هاي prismarine. prismarine بها عدة انواع، ثلاثة، ما تتكسر الا pickaxe. واللوخ هاي prismarine brick، والثالثة اللي هي هاي dark prismarine. فيعني هم ذني ثلاثة نفس الشي بس انهن انواع. فهسه والبلوك اللخ واخيرا اللي ضافوها اللي هي lantern، الضوء هذا. شوفوا، بس تاخذه تروح، يمكن لازم له crafting table، اي الا crafting عمود تصنع ضوء. مو كان بس هذاك ال glowstone تقدر تسوي من الضوء، هسه لا، هذا همينه. والبلوك اللاخ wet sponge، هذاك ال sponge. هسه شوفوا وينه، اي هذا. مثل ما تشوفون، هذا ال sponge كان بالتحديث القديم بس هذا موجود، بس هسه ضافوا له sponge يمكن جديد، اللي هو ايه، هو هذا sponge جديد، اثنين هن، هو هذا واللاخ القديم. يعني هم يعني حلو، واحد يقدر يغير. فهسه نروح، لا، هسه هاي انا اخليها يصير منظر حلو. هسه نروح للشغلة الأخيرة، وهي mobs، الحيوان بحيث يمكن راح يصير أقوى حيوان بماينكرافت، اللي هو هذا شو اسمه، spawn guardian يمكن، أعتقد اللي هو هذا. شوفوا، ما ينزل. خلينا نحاوله. يعني خاله طبعا peaceful، نحول ال normal، نخرج. شو ما تشوفون؟ شوف، شوفوا، يسمم. باعوا سبارة. وهنا شوف، شوف، هو طبعا باع يسممني. فشغلة يعني ما جدا رهيبة وأقوى حيوان بماينكرافت. شوفوا، طلع برا. مثل ما هو مائي، يعني مائي. لا لا، عوفني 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 هدني هدني. ما ينقتل انه ها، والمشكلة مو بسرعة يموت. شوفوا، هسه راح بالبحر، وهم بالبحر اذا تفوت من يمه هم ياخذك. بابا بابا، شوف عنده اسلاك، شوف، يمكن يسمم هو. باعو، يسمم، ينتلك مثل الصعقة. يعني هاي الشغلة او يعني هو هذول مثل ما شفتوه هن ذني الاكثر الاشياء. ها، بقت شغلة رهيبة، ما نزلوا واخيرا الاوامر. شنو هي الاوامر؟ يعني مثلا تقدر تنزل كاميرا، تقدر تحوله من المحادثة. توخر حل عم امك، وخر. هسه بس احاول على cheat واخر ال mob. سؤال شباب، رجعنا لكم من جديد، وشوف الاوامر. مثلا تكتب، اول شي لازم تكتبه، يلا تكتب slash. شوف، هذني الاوامر، slash teleport، تقدر تسوي، تقدر كل شيء، كل شيء يعني تسوي. خلينا نكتب slash give، نكتب اسم اللاعب ستيفي، نكتب ستيفي، okay، ستيفي. كاميرا. ندز الأمر التالي no trash camera. هو ما اعطاني اياها، ليش؟ لان الامر انا ما مشغله world search. سنكتب باعو slash ايش نكتب؟ slash، نكتب slash set. يعني تقدر هنا يطلع لك الأوامر كلها. باع باع باع، كم أمر، slash kill، slash، يعني ما هواية. فتقدر يعني من خلاله تكتب أي شيء. هسه احنا نكتب slash time set التالي. مثل ما شفتوا، الأوامر يعني كلهن يشتغلن. فهسه شباب، مثل ما تشوفون، اللي هنا وصلنا نهاية المقطع. أتمنى المقطع يعجبكم، وأتمنى ما تنسون ال like والاشتراك بقناتي. كان معك احمد او احمد Games، نشوفكم في مقطع جديد ومع السلامة.